وتعود تدلى بغصانها سخية، ولقيت غصانها تتمايل وظلالها ما هيش ليا. الرحمة يا دنيا الناس، يا كان قلبي حساس، يا دنيا ذا قلب لميمة ماهوش فضة وتحاس. قالوا لي في لهجة لوم، شقاك في ذا الدنيا فاني، في جنان روحي غرست وردة وضلها بالتعب كواني. قلت نعيش في وسط هموم تتدفى في حبي وحناني، نسقيها فرحة ودموع، نحميها من يد الجاني. الرحمة يا دنيا الناس، يا كان قلبي حساس، يا دنيا ذا قلب لميمة ماهوش فضة ونحاس. قولولي يا ناس، يا ناس اليوم الدنيا فرحة ولا بلية، يا دنيا هذا مكتوب ولا وردي فيك تحيا. حلمت بيها تكبر وتعود تتدلى بغصانها سخية، ولقيت غصانها تتمايل وظلالها ما هيش ليا. الرحمة يا دنيا الناس، يا كان قلبي حساس، يا دنيا ذا قلب لميمة ماهوش فضة وتحاس. قالوا لي في لهجة لوم، شقاك في ذا الدنيا فاني، في جنان روحي غرست وردة وضلها بالتعب كواني. قلت نعيش في وسط هموم تتدفى في حبي وحناني، نسقيها فرحة ودموع، نحميها من يد الجاني. الرحمة يا دنيا الناس، يا كان قلبي حساس، يا دنيا ذا قلب لمي. يا اخي هذا واش اتفقتوا عليه بعد شهرين؟ روحي عنده ليلى. لا لا، قلت لك ما نروحش. ليلى. امل، على بالي واش راني ندير. قولي لي واش قال لك؟ انا قلت له بلي انت راسك خشين، بصح يا لالا هو تاني لازم يحافظ على الكرامة ديالو. هو بالنسبة ليه العناد نتاعك يقيسه هو. يا سعدة والمخطوبين، اليوم المسؤول عطالهم نص النهار راحة باش يحتفلوا بالخطوبه تاعهم. وانا راني خدامه لهنا ما عنديش حتى دار. كل واحد وسعدو. صح نقول لك هذاك المسؤول ها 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 3 مرات. نهار اللي تنخطب دقيقة ما عطاها لي، قال لي انت تريحي هنا ولا ما ديتش week-end ما تسماش. ما نقصد والو. لا لا، راك تقصد حاجة. ما تقوليش لقيت لي دار. والخبر لا هي اللي كنتي وشنو هي السكنه. لقيت لي سكنه؟ وين جاية؟ وشحال طلب مولاها؟ نستعرف بلي غلط، كان لازم عليا نهضر معاه المرة الاولى، بصح لا غالب راح الحال. راني على خير. سلامة، تعيشي على خير. ليلى، مش من طريقك رايحه؟ كما العادة نحكم تاكسي من الفوق. اما لا نتونسوا مع بعض. يلا ليلى، وقيلا كي مزروبه شويه. وعلاه؟ حبيت نتكلم معك في واحد الموضوع راه مقلقني شويه. تكلمي معايا انا؟ خير ان شاء الله. خير، surtout رايك يهمني بالبزاف. حبسي حبسي، رايي انايا؟ شوفي، لو كان تقبلي برك تجي معايا salon de thé لهيه، نقعدوا نشربوا حاجة وتنتفاهمي، ما نطولوش. يلا. يعطيك الصحه. مضرب شباب. صح. العبد يفاجئ شوية على روحه كي يبدل شوية من خدمه، دايما خدمة خدمه. ساعة ساعة نحب نجي هنايا. انا كانت تعجبني هذه البلاصه. صحيت، يعطيك الصحة. سلام. آه يا لالا، خير ان شاء الله، وش كاين؟ خير. حبيت نسقسيك على واحد الانسان طلبني للزواج. واش نقول لك؟ مبروك عليك. بالعقل، ماشي حتى تعرفي شكون. سامية هي قالت لي نجي لعندك خاطر انت اللي حتنفعيني. سامية قالت لك انايا؟ اما لما يكون غير وليد حومتي. مش من وليد حومه هذا، تعرفيه مليح ويخدم معانا. ونعرفو خير من ساميه؟ رانيا، راكي ديري les devinettes. واحد طلبني للزواج. صح باين لي عاقل وليد فاميليا، بصح ما نخبيش عليك راني مقلقة شويه. باين لي مزروب، ما فهمتش علاش. ماذا به عن الخطوبة في اقرب وقت. على هذا قلت نجي لعندك تحكي لي عليه شويه، يمكن تساعديني، انتي تعرفي خير مني. واش نقدر نقول لك؟ وحيد ناس ملاح وما نعرف عليه غير الخير. صح يخدم معايا في بيرو واحد، بصح ما نعرف عليه حتى حاجه، ماشي كما راكي تتوقعي انتيا. واش رايك؟ زعما نقبل؟ شوفي واش يخرج عليك. نقول لك صح، انا عجبني وقلبي ارتاح له، بان لي عاقل وليد فاميليا رزين، بصح ماشي انا اللي جيت نحكي عليه. قولي انت رايك. رانيا، شوفي واش يخرج عليك انتيا. ما عندي ما نقول على واحد، صح ناس ملاح وليد فاميليا. انا لازم نروح، عندي شغل نسيت. ما شربتيش لاتاي؟ معليش، على خير. استنى نروح معاك. على بالي قالت لي سامية. يا اخي تعرفي غير المهبول اللي يحكي لها السر نتاعو. وبهذه السهولة يتخلى عليا. حب يخزني بلعاني باش غير انا نروح نجري موراه ونهضر معاه. لا لا ما ظنيتش، هادو ماشي من عوايد وحيد. وزيد تاني واحد ما تخلاش عليك بسهولة، انتي اللي دفعتي باش يبعد عليك. واش حبيتي تقولي؟ وحيد طلب رانيا للزواج، ماشي حيله، كملوا بصح. انا خلاص. ليلى هدني روحك، واش كنتي تسناي؟ يا اخي انت اللي طلبتي مهله باش تفكري وتراجعتي عليها، وهاد المهلة فاتت. واش سمعت صح يا مالا؟ خلاص انا وحيد خلاص. ليلى راكي هنايا لالا وبديتي تسلمي على طاطاك. شبيها ليلى؟ من بعد ما مرحبا بكم، لو سهلا. عسلامة عسلامة عسلامة. لو سهلا اختي، واش راكي؟ حبيبتي واش راكم لاباس؟ عسلامة خويا، مرحبا. زارتنا بركة. الله يسلمك، ما لاباس؟ جوزو، لو سهلا. جوزي جوزي، عندك واحد الزهر يا ليلى يكسر الحجر. وحيد هضر لك عليا؟ ماشي واحد، خلينا منه. مصطفى زاد هضر لي عليك. اي ليلى هنا واش؟ ما تجبدليش هذا ال sujet حماتك. كيفاش ما جبدلكش عليه؟ بغيت تحشميني مع راجل وانا قلت له نقدر نقنعك. واش خصو مصطفى؟ واش خصو؟ راجل مليح رزين هادي، ها ألف وحده تمناه. اللي الطفلة تمناه في الراجل هو فيه. وعمري ما شتو يدور ورا طفله. ها انت يا لا seule شتو يدور وراك يا ليلى. عندك واحد الزهر يا ليلى، لو كان انا برك يقول لي بلي طالبك للزواج والله ما نراطيه. خلاص كملتي هدرتك. يا اخي على بالك يا امل، على بالك بلي ما نقدرش نزيد نحب انسان واحد اخر من غير وحيد. ما غالب سيت ننساه بصح ما قدرتش، ما قدرت نزيد نخمم في واحد اخر من غير هو. بالك الزمان راح ينسيني فيه، بصح واش يدوك؟ ساعات نقول راهو يخلص فيا ربي واش درت الوحيد كاع. بصح قولي لي حماتك واش درتو لعمري، واش درتو لروحي؟ صح واش درتي لروحك؟ خلاص وحيد يا ليلى نسايه. واحد يبقى كذكرى يا ليلى، هو داير حياته مع طفله واحدة اخرى وانتي تغبني في روحك. لا لا يا ليلى، فكري في روحك، حتى الفرصة روحك تحبي من جديد. كاين بزاف ناس راهم حابينك وطالبينك للزواج. صح قلتي مصطفى وما حبيتيش، كاين فيصل جاركم كاع الناس على بالهم بلي راه حابك للزواج، عنده طوموبيل ودار، محمد سيد علي، هادو كامل يستنوا راهم اشارتك يا ليلى. ليلى الوقت راه يفوت والصغر ما يدومش. خلاص هادو قلتي لا لا، كاين فضيل، واش من طوموبيلات عنده، واش من محلات. خمي في روحك يا ليلى، خلاص الحب دوكا. هكذا الا ما ضمنتيش الحب تضمني حياتك تعيشيها بيها. ليلى، كان يمثل يقول روحوا يامات الخديدات وجو يامات الوليدات. التهي بروحك يا ليلى، ما تضيعيش صغرك. نسي وحيد، قولي خلاص وحيد راح من قلبي، مات من قلبك. راني واعية كاع واش راكي تهضريه صح، بصح ما نقدرش، حتى هاد الشي راه كاع فوق طاقتي. امال دايما راهي في راسي، حسي بيا. ما قدرتش. ديري حاجة واحدة برك في راسك وما نزيدش نقول لك، هذه الفرصة الأخيرة تاعك. كاين مصطفى راهو قدامك مازال يستنى فيك، من بعد ردي لي خبر. فكري مليح يا ليلى. مصطفى ما تزوج به، غنحيه من بالك، غدوة قوليها له. عيتيني يا ليلى، نحلف نقول ما نزيدش نهضر، بصح كي نشوفك في هاد الحالة ما نقدرش نسكت. صعيب عليا ليلى، صعيب عليا نشوفك تحطمي في حياتك ونسكت. تربينا كيف كيف وعشنا كيف كيف. اسمحي لي ليلى، ما قدرت ندير لك والو. اسمعوا، راكم غاقل الباب على روحكم، واش كاين؟ كاسر راكم مخبينهم علينا، ما كفاش تظلوا مع بعض في الشركة وزيدوا هنا كيف كيف. طولتوا، هيا تشربوا معنا قهوة. رانا جايين خالتي. هاي عندهم الحق امل، اي نروحوا نشوفوهم. اي خليناهم وحدهم. اي ليلى مازال ما كملتي؟ لا مازال شوية. واش وحيد ما ريتناش ولا نسيت؟ واش نسيت؟ كنت على بالي. ما تقوليش نسيت بلي اليوم l'anniversaire تاعي، ياك وعدتني نروحو نفطروا برا. وحاجه كيما هذه راني تتنسى. واش تفاهمنا؟ ماشي تفاهمنا تدوزي لعندي، نروحو كيف كيف. ها؟ انا اللي نسيت. دقيقة برك نطفي الميكرو ونروح. معليش خف برك. نخف bien sûr نخف. Voilà. ليلى خرجت. وعلى هي تفيقي لها كي تروح. شحال نشتيها، على بالك هي السبه تاع السعادة اللي راني فيها. الله يبارك. تشفى نهار اللي كلمتني اول مرة؟ وهذاك نهار تنسى. كنت شوية مقلقة ومترده على بالك. ايه ورحت عند ليلى وسقسيتها عليك. وواش قالت لك؟ Curieux. إيه لازم، سبحان الله. قالت لي بلعاط وكذاب شوف. عندك هدرت لي فيك غير بالخير. الله يهنيها. واش رايك لو كان نعرضوها معنا؟ ما عنديش، ما كان حتى معنا. صح؟ والله مالا نلحقها قبل ما تروح. نلحقيها نلحقيها. ليلى جريتيني موراك هكذا، هربتي يا لالا، درت ما لقيتكش. لا ما هربتش، هذاك هو وقتي خرجت. كيفاش هذا وقتك؟ قلتي لي مازال ما كملت. شوفي حبينا نعرضوك انا وواحد تجي معنا نفطر. ما نقدرش، راني مشغولة، لازم نروح دوكا بالخف. وين مشغولة؟ دبري راسك، اليوم l'anniversaire تاعي، واحد شوف معاها. لازم تفهمتوش. مازال قالت لك ما نقدرش نجي، عندها شغل. معليش نخلوها المرة الجاية ان شاء الله. انت دايما مشغلاتك، دبري راسك، رجلي على رجلك، ولا انا تان ما نروحش. ايوا ما اسمعوا، ما ديروهاش بيا، تعيشوا. ها ليلى سيدي في خاطرها، وعلى بالك بلي انا ما نحبش نشوف رانيا زعفانه. الا ماشي في خاطري في خاطر واحد. معليش قلت لكم عندي شغل وراني en retard. ما كاش شغلات اليوم، l'anniversaire تاعي نقول لك. ما قلتيش même pas مبروك عليك. صح عندك الحق، سمحيلي. نكملوها لهيه تجي. تجي. خلاص يا ربي. هاي هاي. على بالي. نقولكم الصح، خلاص انا ما بقاتليش بلاصة لل dessert، الحمد لله. L'essentiel كي عجبتكم هذه الجلسة، هذا ما عجبتنا برك، هايلة. صح لو كان برك كل يوم l'anniversaire تاعي. شوف اسيدي، يا هذه كل يوم. تخلطش عليك. Bien sûr ما تخلصش عليا. صح خصك حاجة واحدة. واش هي الحاجة هذه اللي خصك؟ واحد يساميك من لهيه ويقابل لاله منا. ها قولي لنا وقتاش؟ قريب؟ واش قريب؟ ما تحشميش برك قولي. لا لا ما نجيش نفكر في هذا الشيء. واش مازال؟ قولي عندك مشكل؟ لا خصك جهاز راني هنا. فهذه عندها الحق، بل تهدر لي على خوها. À chaque fois حاب نخطب حاب نخطب حاب نخطب، هاي قدامك قولي لها. عاوني شوية انت يا دوم نطقت. نعاوني لازم. نقول لك الصح ليلى، نشتك بزاف وعزيز عليا، ماذا بيا لو كان تشوفي خويا بالك يعجبك بالك. خلاص وليدي خطابه يلا. ها؟ قلت والو. وليدي خطابه خلاص. لا لا دلالة خير. وانت يا واش؟ كول واسكت. خليني. ما قلتليش وانا راه cadeau. واش فهمنا؟ واش تفاهمنا؟ ها؟ واش؟ ما قلناش العشية نتلاقاو في داركم. وحتى العشية. حتى العشية وقتاش؟ انا ما ننساش. شفتو ذاك وليد عمك هذاك؟ دوكا ولا هكذا كان مليح وناس ملاح. هكذا يا وحيد، هذه السعادة كامل راك فيها، وأنا قلبي راهو يتقطع وحتى حد ما داري به ولا حتى انت. خلاص واش بقالي نخمم فيك ولا نحبك وانا نشوفك هكذا سعيد مع رانيا؟ هلا يا ربي وعلاش؟ خلصني من هذا العذاب وخلي نهار اليوم درس ليا يا رب. ليلى نروحو. ذاك هو الوقت. Oui. Bon انا نطلع للدار باش نسلم غير خير غير خير، راهي عيانه شوية وانا حابة انا نديها طبعا. وحيد لا سقسك عليا ال directeur قول لي ما هاي مريضه. ما تكسريش راسك، façon راني تما في البيت، باش ما كاين خدمة ولا انا نتكفل. كوني هانيه لاباس عليها. Bon كمال انت. يا اخي قلت لها. كما فهمنا. لا، على بالي. تعرف. ما نجي نفطر لهنا. اه bien sûr. كنت كاش حاجه. راكي تعطلتي. اي. والله غير انا نسينا غير. ايوه سعاد. سعاد نوضي، اي. ريحي. كريمه، عينيها نحبها ما تشوف والو. تكفي بها، تكفي بها. هيا. غمضي لها عينيها. ما تنساش الدوره، هيا لا شدي مليحه بالك. بالك تشوف، بالك تشوف، بالك بالك. دوك. هيا. تفهمي دوك هاي. لا لا لا. قلب. واحد. زوج، ثلاثة. Anniversaire to you. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Lina. Joyeux anniversaire. هيا طفي السمع، طفي السمع، واحد. خلاص ما. مبروك عليك، العقوبة 100 سنة ان شاء الله. هيا هيا. هاوليك cadeau تاع بنت عمك، عقوبة 200 سنة. يعطيك الصحة. مبروك عليك. عطيني شوف ال cadeau. لا حيدك واش تشوفي، كل عام وانت بخير. بزاف، صحيتو. العقوبة 100 سنة إن شاء الله. ليلى، كل شيء مبروك، العقوبة العام الجاي ان شاء الله. ان شاء الله. كل عام وانت بخير. الله يسلمك. صح، الفكرة هذه تاع وحيد، mais بصح الجماعة كاع تشاركت، ماشي وحده. ليلى، رانا احتفلنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. اليوم درنا لك مفاجأة كبيرة، بصح ما تعتبريهاش عادة، اليوم برك. لحقنا la cité اختي. حطني غير هنا من فضلك. شحال نعطيك؟ هاك قاعد الصرف عندك. صح. الو ليلى، يرحم بابك واش راكي ديري؟ راني نستنى فيك، عبالك بلي طولتي. امل اختي تقدري تروحي وحدك parce que انا ما نقدرش نجي. اليوم كلمتي هي اللي تجوز، لازم تجي والا انا تاني ما نروحش. فهميني يا امل، كيفاش حبيتيني نروح زواج واحد مازالني نحبه؟ امل ما نقدرش نتحمل نشوف واحد مصدر مع رانيا. كوني في بلاصتي. خذي بنصيحتي يا ليلى، نهار اليوم راح يساعدك على بزاف حوايج، راح تنساي وحيد. لازم تحضري وتشوفي واحد هو ورانيا مصدرين. صدقيني يا ليلى، هاد الواقع راح يفيقك على بزاف حوايج. يا اخي انت تاني راكي حابة تنساي ولا لا؟ لا صح، استنيني يما لا امل نجي. هيا خلاص، راني نستنى فيك. هيا ومن بعد. عندك الحق امل، هذه هي الطريقة الوحيدة اللي نحي وحيد من قلبي. لازم نواجه الواقع وبعينيا. وشكون يشاف؟ بالك هذا هو اليوم الاخر اللي نحي كاع واحد من بالي، ما نزيدش كاع نخمم فيه. ليلى، وش بيكي طولتي؟ راني مصباح هي تسقسي عليك. استنيت بابا حتى يوصلني. هي نرقد. لا لا، انا ما رانيش حامله هذا الجو، نروح للدار خير. كيفاش؟ حيت مشيتي تروحي. الله يخليك ليلى، قعدي على جالتي. امل، ما حملتش، ديري روحك في بلاصتي. واش تفهمنا ليلى؟ ايا نوض شطح. امل، راسي راه يوجعني، نروح خير. ما لازمش تروحي يا اخي، تفهمنا حتى يخلص العرس. يا ليلى يا اختي، يا اخي انت اللي قلتي لي عمر ما نعطي الفرصة الواحد يحس لي في قلبي. لو كان تروحي دوك راح يحس بيك، حتى لو اي واحد ما فاق لك هنايا واحد راح يفيق لك. ليلى، ما تعطيش الفرصة الوحيد يقول انا سبب عذابها. واش تفهمني؟ عندك الحق، نوضي نشطها. صح. الله يسلمك. اليوم جاتنا جارتنا. على بالي واش راح تقولي. مليح كي على بالك، صح معليش لكن نزيد نذكرك معليش. جات تسمع الجواب نتاعنا على الناس اللي جاو خطبوا ليلى بنتنا. احمد اهدر مع بنتك، حاول تقنعها. هذا الانسان اللي خطب بنتنا كل طفله تتمنى يتقدم لها انسان بحاله، ولد عائلة، مثقف، مؤدب، بدارو يخدم، معناتها بنتنا تعيش معاه سعيدة، وعنده الله يبارك كل الصفات الحميدة. بصح كاينه حاجة ما حبيتيش تفهميها، الطفلة ما تحبوش. زيد عاونها، يعني انت ما راكش رايح تهدر معاها. اسمعي، الطفلة راهي كبيرة وعلى بالها واش راهي دير، بصح كاينه حاجة انا ما حبيتش تدخل في مخي. علاش راكي مقلقة باش تزوجيها؟ على خاطر على بالي ما عندها حتى انسان في حياتها. يو كان جات تحب انسان ويحبها ومتمنين غير الخير بعضهم بعض، انا نشجعها، انا نفرح لفرحهم. بصح راه على بالي ما عندها حتى انسان، ما عندها حتى راجل في حياتها، وهذا هو الشيء اللي مقلقني. الطفلة هذه راني خايفة عليها يا راجل. تعرفي شي اللي مقلقني ومخوفني؟ هو لما تجي ليلى وتقول لي بابا راني رايحة نتزوج، هنا مانيش عارف كيفاش راح ندير، كيفاش راح ندير باش نحمل فراقها. بصح واش تحبي، هذه هي سنة الحياة. تعرفي لو كان يطلبوها وهي تقبل، الناس تشرط الذهب والدار والطوموبيل، بصح انا الشرط نتاعي الوحيد تعرفي واش هو؟ تسكن معايا. بصح رانا غير نتكلموا برك، وكل شيء بالمكتوب. الطفلة تحبك بزاف يا أحمد، ومتعلقة بيك وتسمع لكلامك. اهدر لها، الطفل هذا راني نقول لك إنسان مليح، اتكل على ربي. وانتي هدرتي معاها؟ تكلمت معاها شحال من مرة ما سمعتش لكلامي. مالا مادام القضية هكذا فرات. والحل وراه؟ مكتوبها يجيبو ربي. انت ما شتيهاش كي تكون ماشية في الطريق. ساعات نكون قاعد مع صحابي في القهوة ونشوفها جاية من بعيد، الخطوة ثابتة والراس مرفوع للسماء. اللي تجوز قدامه يخزر فيها، بصح واحد ما هو قادر يتكلم معها ولا يقول لها كلام مش مليح. يحترمها الكبير والصغير. بعدا كي تجي عند الحاج جارنا تسقسيه على حواله وصحته، نفرح هذاك الساعة. هو يقول لي الله يبارك، طفلة كي من هذه تسوى 10 أولاد. هذاك الساعة نحس روحي أنا أسعد أب في الدنيا. بصح كي نتفكر بلي رايحة تروح لدار راجلها تحكمني الرعادة في قلبي، نطلب لها دائما ربي يسترها. خلاص كملت؟ تعرف كلامك هذا طلع لي la tension الراس. تصبح على خير. حلمت فيها تكبر وتعود، تتدلى بغصانها سخية، ولقيت غصانها تتمايل وظلالها ما هي شي. الرحمة يا دنيا الناس، يا كان قلبي حساس، يا دنيا ذا قلب لميمة ماهوش فضة وتحاس. قالوا لي في لهجة لوم، شقاك في ذا الدنيا فاني، في جنان روحي غرست وردة وضلها بالتعب كواني. قلت نعيش في وسط هموم تتدفى في حبي وحناني، نسقيها فرحة ودموع، نحميها من يد الجاني. الرحمة يا دنيا الناس، يا كان قلبي حساس، يا دنيا ذا قلب لميمة ماهوش فضة ونحاس. قولولي يا ناس، يا ناس اليوم الدنيا فرحة ولا بلية، يا دنيا. على الشريط الساحلي الغربي. تطل واحدة من أجمل المدن الساحلية الجزائرية. سميت قديما بسوفات وكذا البولاي، أي الأرض البيضاء، وصولا إلى عين تيموشنت. المدينة تمازج بين أنماط عمرانية متعددة تروي الحقب الزمنية التي مرت عليها، وتؤرخ لمحطات تاريخية هامة في مشوار كفاح الشعب الجزائري. مناخها المتوسطي الرطب وخصوبة أراضيها جعلت من عين تيموشنت ولاية فلاحية استطاعت أن تحقق نقلة نوعية في المجال خلال السنة.